النهارده احنا معانا فيديو النهارده هنعمله لكم. الفيديو بتاعنا النهارده على فيه تزييق لما بتكون داخل او انت بتهدى بالمكنه بتاعتك، بتلاقي تزييقه معاك زي ما تكون بلية شعر فرطه او حاجه بتاكل في بعضها بتزيق. تمام. طيب المشكله دي فين؟ معاش بلية شعر ولا الكلام ده كله خالص. المشكله دي تخليك معايا عشان انا اقول لك المشكله فين. بتحسها تزييقه، تلاقي زي نظام حاجه بتاكل في بعضها وانت المكنه بتهدى، او المكنه لسه وهي طالعه بتمشي. ما بتبانش معاك الا وهي بتهدى وبتمشي بس، يعني في اول الهديان بتاع المكنه وهي بتهدى، وفي اول الطلعه بتاعتك وانت ماشي. وفي ناس كتير بتغير بين الشعر بسبب الموضوع ده. طب الموضوع ده منين؟ تعالى بقى انا اقول لك منين. بص يا باشا، طبعا الفرده بتاعتك موجوده اهي. تمام. واغلبيتها خالص بتبقى بسبب وانت بتغير فرده الكاوتش او انت بتلحم فرده الكاوتش. بص على الفرده، مربوطه حديد اهي اهي. تمام. طب ما يا عم يسري، ما الفرده ما فيش فيها مشكله اهو. لا اقول لك المشكله فين بقى. تعال ركز بقى معايا كده. بص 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 اهو. بص بص اهي. بص يا باشا، ادي واحد. بص ادي اتنين. طبعا ده هتعوز الحلاله الطاسه. بص يا باشا، اصل ده زبون دلوقتي جاي لي بيقول لي معايا تزييقه ماشي ومعايا خبطه، ورحت لواحد قال لي بلا شعر، وانا المكنه لسه مغير بلي الشعر بتاعها. فقلت له يا باشا ركبت المكنه، لقيت فيها الوضع اللي انت شايفه ده كده بالظبط. يعني انا النهارده ممكن يغير يلاقي نفسه داخل في بلي شعر، وبعد ما يعمل بلا الشعر هيركب الفرده تاني مش هياخد باله منها، لان الفرده هتنحل وهتركب. ملوش علاقه، هيغير بلي الشعر وهيركن الفرده في جنب. هيجيب البلي يركبها وهيركب الفرده وهيمشي هيلاقي نفس التزييق. هيدخل نفسه بقى، ممكن يقول له كورونا، ممكن يقول له جلب مقصات، ممكن يقول له مساعدين، وهيلاقي نفسه عمال يصرف اونطه باونطه وخلاص. وهي كل مشكلتها ان انت رحت عند بتاع الكاوتش، حليت الفرده بتاعتك، لحمتها او ركبت شامبر او كان او ركبت جنط، وما شدش على المسامير بتاعه ال 13 بتاعه الفرده اللي انا بربطها دلوقتي. فهي دي اللي عملت عندك كده. يبقى انت وانت عند بتاع الكاوتش بعد ما بتركب حاجتك او تلحم فردتك، شد على مسامير ال 13 قبل ما تربط ال 17 اللي هم اهو. اهو. ماشي يا باشا. اهو. بص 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 اهو. وبشد على الصليبه جامد. بص اهو، عشان الناس ما تقولكش ده انت بتخلع الصليبه وبتربط. بص يا باشا اهو. خلاص. يبقى احنا عرفنا التزييق. لما تكون عندك تزييق على الهادي وانت ماشي براحتك وتلاقي تزييقه تمام، تعرف ان الدنيا معاك تمام. لما يكون عندك تزييقه ولا حاجه وانت ماشي براحتك وتلاقي تزييقه الماكينه عندك بتزيق، وتحس ان هي بليه شعر بتاكل في بعضها، اول حاجه تبص عليها، بص على مسامير ال 13 بتاعه الجنط. لان ممكن تكون انت مغير شامبر قبل كده، او ممكن تكون كنت حالم الشنط مغيره، او ممكن تكون كنت مثلا لحم فرده الكلام ده كله وما شدتش على مسامير ال 13 كويس، عشان ما تدخلش نفسك في متاهات كتير. دايما احنا بندور لكم على العيوب اللي هي الصغيره اللي انت ما بتاخدش بالك منها بس بتبقى كبيره في فلوسها، عشان نقدر نخليك توفر على نفسك وما تدخلش نفسك في متاهات كتير. واستنونا ان شاء الله الفيديو اللي جاي، وكل سنه وانتم طيبين.